الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. النهارده حلقه من طراز خاص. موضوع الشخير يا جماعه ده موضوع خطير جدا على المستوى العلمي، ودراسات كتيره جدا دلوقتي في العالم من فتره طويله بتتكلم على الشخير وخطورته. انتوا عارفين الشخير مثلا بيؤدي الى الضغط العصبي، بيؤدي الى الصداع، بيؤدي الى العصبيه الزائده نتيجه نقص الاكسجين المزمن في دم الانسان. الشخير وجدوا انه له علاقه وثيقه جدا بضغط الدم المرتفع، لقوا انه له علاقه وثيقه باضطراب ضربات القلب. كمان الشخير مهم جدا ارتباطه بزياده الوزن، وخصوصا تكوينه معينه لزياده الوزن اللي هي منطقه الرقبه، يبقى فيها كميه دهون كتيره، تكون شورت نيك شويه، ما تكونش طويله. كل ده ارتبط بموضوع الشخير. الشخير ممكن يؤدي الى نقص اكسجين، ونقص الاكسجين ده يؤدي الى كارثه مهمه جدا، لانه ممكن الانسان وهو سايق الاكسجين يقل فيبدا تركيزه يقل. ممكن ينام وهو سايق، ممكن ينام وهو بيشتغل على آلة خطرة، يكون في مصنع آلة خطرة بتشتغل جنبه، كل الآلات خطرة، هو مش ما بيشتغلش الرت، يعني بيهدي الدنيا شويه، الآلة بتشتغل وهو ينام يفقد توازنه، ممكن يحصل مشكله كبيره جدا. موضوع الشخير واضح ان هو اكبر مما كنتم تتخيلون، واكبر مما يتخيله الكثيرون، وهذا هو عنوان الحلقه النهارده. عنوان مهم جدا، والنهارده اسمحوا لي نرحب بضيوفي. النهارده عندنا الموضوع في ضيف علمي طبعا، صاحب مقام متميز للغايه، وفي حاله مرضيه هتحكي كمان. النهارده اسمحوا لي ان نرحب بضيفي العزيز الاستاذ دكتور هشام ابراهيم. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا بيك يا دكتور ايمن. سعيد بهذه الزياره سعاده غامره، واشكرك ان انت وجهت الدعوه لضيفين. طبعا يعني هتعرفوا ليه قيمه ان يكون في ضيفين، رغم ان العمليه معموله لواحد. هو ضيفي العزيز الاستاذ علاء ابو طالب. اهلا بيك يا استاذ علاء. اهلا بيك، منورنا وسعيد بهذه الزياره. اهلا بحضرتك. وطبعا مدام ريهام الشريف زوجة الاستاذ علاء، منورانا مدام ريهام، وسعيد جدا بهذه الزياره. هنعرف قيمه ان احنا نستضيفكم انتوا الاثنين مع بعض النهارده. بس الاول هروح للدكتور في سؤال مباشر. هل الشخير اصبح يجد قيمته العلميه عند الاوساط العلميه؟ الناس بدات تفهمه؟ هل الجماهير او الجمهور العربي بدا يفهم خطوره هذه الحاله المرضيه بكل تداعياتها الكثيره والمؤثره على حياه الانسان، النفسيه ايضا، العضويه والعمليه؟ شوف يا دكتور ايمن، حضرتك حطيت ايدك على اول نقطة مهمة جدا، وزي ما بيقولوا كده انا بقالي 25 سنة بيتنبح صوتي عشان نوصل هذه الرسالة. اتمنى ان انا بعد 25 سنة اكون في بداية اول سلمة للتعريف بالشخير، باهمية الشخير، بخطورة الشخير. النهاردة الحقيقة الشخير لا يقل اهمية عن فيروس سي بأي حال من الأحوال، لأن النهاردة الشخير ليه تأثير مباشر على حياة الإنسان، حياة الإنسان في لحظة. النهاردة يكفي أن أقول لحضرتك إن رخص القيادة لا تعطى في أوروبا إلا بعد ما يتعمل اختبار نوم، ويتعرف أن هذا الشخص ما بينامش وهو سايق، لأن بنومه وهو سايق مش هو بس اللي هيموت، ده هيودي بأرواح الكثيرين حوله. عشان كده الحقيقة موضوع الشخير موضوع في منتهى الخطورة والخطورة، لأن الحقيقة الناس فاكرة إن موضوع الشخير هو الصوت، وكلنا بنشخر وكلنا بنطلع صوت، وإيه المشكلة؟ ما احنا واخدين على كده. لكن الحقيقة لما نعرف إن هذا الصوت وما يستتبعه من مشاكل خطرة جدا، هنقدر نقيم هذا الصوت وهذا المرض. الصوت زي ما احنا قلنا، زي ما حضرتك قلت وزي ما احنا قلنا قبل كده، ان مفتاح السر في موضوع الشخير هو كلمتين: قفلة البق والاكسجين.
الاثنين دول لو قدرنا نحلهم اتحل موضوع الشخير واتحلت كل قصص الشخير. دي المجرى بتاع الهواء والنقص الاكسجين. بالظبط. حضرتك قفلت البق وحضرتك نايم، النفس بقى طبيعي، ما فيش شخير وما يستتبعه. اتفتح البق يبقى في مشكله كبيره كبيره، وما ينتج عنها قله الاكسجين. وخد عندك بقى نبدا قله الاكسجين باي حته في الجسم ويقول لي التاثير عليها. اول المخ مثلا، قلل الاكسجين على المخ، هتصحى الصبح ما انتش مركز، هتصحى الصبح التركيز قليل جدا، عندك نسيان، على الجهاز العصبي هتبقى طول النهار متنرفز مشدود، على القلب هيبتدي يبقى فيه ضغط، ويبتدي فيه مشاكل في القلب بذبحه وما يستتبعه بكل مشاكل القلب على جميع المستويات، وبتوصل ليه ان احنا بنعمل قلب مفتوح عشان نحل مشكله القلب الناتجه في كثير من الاحيان عن موضوع نقص الاكسجين. او يكون هو عامل مهم من العوامل. أكيد. يعني تصلب الشرايين مع نقص الاكسجين مع الضغط العالي، كل ده مع بعض. بالظبط كده، بالظبط كده. لو فتحنا بقنا بقى وما يستتبعه من التهابات في الحلق على طول. ناس كتير جدا بتبقى عندها التهابات في الحلق مش عارفه. ناس كتير جدا تصحى الصبح تعبانه تقول لك انا مش عارف تعبان مالي. ناس كتير جدا بيبقى عندها على طول التهابات في زورها وبلغم ومشاكل في المعده. ايه ده، انا عندي مشاكل في المعده، عندي جرثومه في المعده، عندي ارتجاع مريء. وانا اكتشف ان كل الكلام ده ما هواش السبب الاساسي، لكن السبب الاساسي جاي من فتحه البق والالتهابات المزمنه في الحلق وما يستتبعه من البلغم بينزل على الحلق. ناس كتير جدا مشاكل البطن زي انتفاخ، زي الام، زي مغص، زي اسهال وامساك وجهاز هضمي ملخبط. شوف حضرتك، انا بمسك عضو وجزء وجزء. خد كل حاجه، الام الجسم في كل العظم، التهابات الكلى بسبب وجود بؤره صديديه في اللوز. احنا كل ده ما اتكلمناش عن اللوز، لان اللوز هي اساس وجزء اساسي في موضوع الشخير. عايز اقول لحضرتك ايه تاني اكتر من كده. استاذ علاء، انا عايز ابدا معاك القصه من اولها. ايه اللي حصل؟ هو اللي حصل من البدايه ان انا كنت في البيت بتفرج على البرنامج بتاع حضرتك والدكتور، فلقيت الدكتور في البرنامج بيحكي كل الخطوات اللي انا بمر بيها، من ارهاق، من تعب، من مشاكل في الجهاز الهضمي، من نوم على الطريق. كنت بتنام على الطريق؟ انا وانت سايق؟ انا نمت يعني اوريدي، انا عملت حادثه على الطريق يعني الحمد لله وربنا ستر. يعني انا اول مره انام على الطريق. بالليل ما كنتش بعرف اخد نفسي كويس، كنت ممكن اقوم من النوم ان انا يعني اللي هو مفيش نفس، النفس مقطوع. حصل معايا في شغلي، يعني انا في شغلي حصل معايا ان انا جيت في نص شغلي كده نفسي وقف، يعني كاد ان انا قلت خلاص انا بموت. ده بجد. طبعا زوجتي طبعا يعني معايا وعشرت بقى معايا، استحملتني يعني. وكان في صوت اثناء النوم؟ اثناء النوم؟ طبعا في شخير أثناء. انت كنت عارف ان في كده؟ كنت عارف ان في كده. يعني هو الانسان بيقدر يعرف اذا كان بيشخر ولا لا؟ خلاص بقى مع اصحابي بقى يعني بيتقال له، لكن انت ما بتحسش. لا ما بحسش. لكن بتصحى من النوم حاسس بايه؟ زوري مقفول كل يوم. يعني انا ببقى نايم، انا ببقى عايز اخد النفس من مناخيري، انا باخده من بقي مفتوح، بس على الاقي ناشف. النفس كنت عايز اخد هوا من مدام ولاء. قولي لي مدام ريهام، قولي لي ايه اللي حصل، يعني احكي لي بقى. هو علاء انا من ساعه ما اتجوزت هو بيشخر. ده زي الافلام العربي. ده بجد. زي الافلام العربي. انت عارف الفيلم بتاع طير انت؟ في اول يوم يعني لقاها بتشخر، لكن هو اللي لقاها. وقعدت طبعا كتير ما بعرفش انام بالليل من صوته. طبعا اتعودت، بس بدات اخد بالي ان هو وهو نايم بيصحى فجاه. انا يعني لحظه غريبه جدا، يمكن بتكون ثانيتين، بس حد بيقوم فجاه من النوم مش قادر ياخد نفسه وبعدين بيرجع يكمل نوم. الفتره الاخيره بقى طبعا حاولنا كتير، موضوع الشخير كان بيضايقه لما بيبقى راكب الطياره، لما يكون مسافر مع اصحابه وحد معاه في نفس الغرفه بتاعته، فكان يجي يقول لي فلان قال لي انا ما كنتش عارف انام من صوتك. حتى الناس لما كانوا يبقوا عندنا وهو نايم جوه
كنت انا نفسي ابقى قافله الباب ومتوتره جدا، لانه بجد لما كان يبقى عندي حد من اصحابي او بتكلم في التليفون وهو نايم جنبي وانا بتكلم افضل اهز فيها عشان يبطل عشان الصوت. الفتره الاخيره بقى بدا يعاني من مشاكل، ضغط الدم ارتفع. انت ضغطك عالي. اه بس انا أنت مش مريض ضغط. ممكن علاء مش دلوقتي مريض. قست الضغط بعد ما عملت عمليه؟ لا لسه. ما قستوش. بس ما فيش صداع. لا، ما هو الضغط ما يتقاسش على الصداع، لازم يقيسه. يعني دي قاعده مهمه، الصداع مش هو دلاله الضغط الوحيده، ده الضغط ده سايلنت مرض بس هنطمن على الضغط بس يعني. كان صداع على طول بس الصداع ده برضو انا طول عمري عارفه انه بيجي له صداع، مش عارفين من ايه خالص. وبنعمل تشيك اب كتير مفيش سبب. بس الفتره الاخيره بقى الضغط العالي بدا عندك يعلى. حد في العيله كان عنده ضغط؟ لا لا مفيش خالص. في العيله حد عنده ضغط؟ لا. وبدانا نعمل تشيك اب فعلا، لانه بدا يعلى كتير ويروح لوحده يعني. عايز اسال برضو، يعني في طوال الفتره اللي فاتت كان في محاولات ان احنا ندور على المشاكل دي سببها ايه ولا ايه؟ طبعا رحنا للدكتور من سنه بالفعل، انف واذن وحنجره، وهو شاف عند علاء بعض من المشاكل. انه في ارتخاء في سقف الحلق، طبعا بيشخر اوكي، بس دخلنا في قصه تانية خالص. لازم تروح لدكتور باطنه علشان انت عندك ارتجاع مريئي، فالسقف عندك لو دخلنا عمليات هيحصل نزيف جامد. فدخلنا في قصه تانية كده، وبعدين نسينا بقى يعني خلاص الموضوع عدى على كده. فكرنا في حاجه وسيبنا حاجه. بالظبط. عايز اروح بقى يعني لسؤال مهم يا استاذ علاء. يعني المعاناه، نقص اكسجين، صداع، ضغط بيرتفع، طب ماشي، غير كده كنت بتحس بايه تاني؟ هل مثلا كان في ضربات قلب سريعه؟ انت قلت لي حكايه ان انت كنت بتشخر وانت في الطياره. دي حقيقه. يعني الطياره ده خطر جدا على فكره. كنت يعني بمجرد ما اطلع الطياره شويه والاقي نفسي رحت نمت. بس لازم اصحى تاني عشان اللي جنبي. انت عارف نقص اكسجين. طبعا نقص اكسجين ده في منتهى الخطوره. قررت بقى انت تعمل خلاص، يعني انت قررت ان انت تعمل عمليه. بالظبط. طب ما هو اتقال لك قبل كده ان العمليه فيها خطوره عليك. انا دخلت في سكه تانية لما رحت كشفت عند الدكتور، فتدني في سقف الحلق واللوستين نفسهم متضخمين. قال لي مش هعرف اعمل لك العمليه الا لما هتظبط. قصه تانية انا دخلت فيها. لكن بالفعل انا لما خلاص نسيت، لما شفت الحلقه بتاعت حضرتك بتاع الدكتور هشام قلت لا فعلا هو الدكتور بيوصف بالظبط الحاله اللي انا بمر بيها او الحاله اللي انا عايشها. انا خدت القرار في لحظتها. حجزت، كشفت، الحمد لله، رحت عملت العمليه لان فعلا ريحتني. انا حسيت ان انا استريحت كتير. بالك قد ايه عامل العمليه؟ ده لي 10 ايام. وسيطرنا على النزيف وسيطرنا على كل حاجه الحمد لله. طيب انا عايز اروح بقى العمليه نفسها. ايه التقنيات الحديثه اللي دلوقتي موجوده في عمليه زي دي اللي تضمن ان انا اقدر اعملها برضه يكون في فرصه نزيف، وممكن الضغط يكون عالي شويه، الحاجات اللي هي مع بتخلي العمليات دايما في حاله من التوتر شويه. شوف حضرتك، احنا عندنا في موضوع الشخير والدياجنوزس بتاعه احنا عندنا فحوصات داخل المركز بتتعمل اكتر من 15 حاجه بتتعمل. يعني الاستاذ علاء هو جاي هو ملى الشيت بتاع الشخير. الشيت بتاع الشخير ده بيتسال 10 اسئله وبيتجاوب عليهم وبيخش لي بشوف الكلام ده كله، واخد بال حضرتك ازاي، وبيتفحص وبعرف الهيستوري بتاعه، بعرف عمل عمليات قبل كده ولا لا، بعرف كل الهيستوري بتاعه اللي يختص بموضوع الشخير. اكتر من كده بنعمل طبعا فحص على مجرى التنفس بالمنظار. عملنا الفحص بالمنظار للاستاذ علاء، لقيت طبعا عنده مناخيره كانت كويسه جدا الحمد لله، ودي حاجه يعني كويسه. انما المنطقه بتاعه الحلق بتاعه باللوز وسقف الحلق وعضلات الحلق واللهاء، المنطقه دي كانت شبه مقفوله تماما وملتهبه لدرجه فظيعه. استاذ علاء كان بيدخن، وكان من شروطي قبل ما يتعمل ضحك كل ده ضحك، وكان من شروطي ان هو لازم يبطل التدخين. الحقيقه يعني كان قراره مع الحقيقه زوجته مدام ريهام، كان الحقيقه انا كنت حاسس بقد ايه هم عايشين مشكله كبيره، وقد ايه مقدرينها، وقد ايه هم عايزين يحلوها. وده الحقيقه حاجه ابريشيتنج جدا جدا لاي طبعاً حد. انا جميل قوي نموذج الدعم اللي احنا شايفينه، الدعم الاسري اللي احنا شايفينه.
ده شيء رائع. انا بحييهم. ما هو ده موجود، ده موجود كويس جدا في مصر، بس ما بيظهرش على الشاشات. يعني في اوروبا هم بيصدروا، امريكا بيصدروا الكلام ده عشان بيعتزوا بشكل الاسره. احنا للاسف ما بنصدرش ده للشاشه، ما بنصدرش النموذج الايجابي الجميل في الطرابط بين الزوج والزوجه. انا بحييكم انتوا الاثنين على كده يعني. لكن يبقى اللقاء معاكم ممتع جدا. انت نورتنا يا استاذ علاء. ربنا يخليك. نورتينا مدام ريهام. طبعا كالعاده دكتور احمد، يا دكتور هشام، انت منورنا وسعيد جدا بهذه الزياره الرائعه. الاستاذ دكتور هشام ابراهيم كالعاده مبدع في حواره. الاستاذ علاء ابو طالب نورتنا وشرفتنا. مدام ريهام الشريف نورتينا وشرفتينا. يبقى انه الشخير موضوع خطير جدا، ويبقى نقص الاكسجين الداخل على جسم الانسان واضح ان هو قضيه كبيره جدا تؤثر على كثير جدا من الاعضاء الحيويه. خلي بالكم من نفسيكم وخليكم دايما معنا في الحلقه. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بدايه او استكمال العلاقه الجنسيه بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجه في اكتر من 80% من مرات العلاقه الزوجيه، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديده او الحاجات الطبيه الحديثه. بدانا نشخص الاسباب العضويه اللي ما كانتش باينه، فرفعت نسبه الاسباب العضويه الى 50%، و50% الاسباب النفسيه. الضعف الجنسي يبقى مشكله كبيره جدا اذا لم تحل، ومشكله تنتهي وتختفي اذا ذهبنا للمتخصص واوجدنا الحل.